السلام عليكم الخوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كتجي حسن من المحلات، كتجي لذيذة وبنينه ومقرمشه، التقرمشه ديالها يا سلام. كنتمنى تجربوها وتنال الارضاء ديالكم، وما تنساونيش بالقليب من باب التشجيع. غادي ناخذ بصله هنا كبيرة، غادي نقطعوها دواور وغادي نفكوها هكا على شكل دميلجات، غادي نحطوها على جنب. وغادي ناخذ الدقيق، هذه هي التخليطه اللي غادي نديرو فيها داك البصله. غادي ناخذ الدقيق، معلقه ديال الكمون صغيرة، معلقه تحميره، معلقه ديال الابزار، وواحد الحكة ديال الثومه ولا ثومه بودره. غادي نخلطوا هاد الدميجات بهاد الطريقة هذه. هنا عندي الزيت سخونة، غادي ندير فيها داك الدميجات ديالي هكا، وغادي نبدا نقلبهم حتى يتحمروا بهاد الطريقة هذه. هاد الطريقة هذه تيجيو حسن من المحلات، كيجيو مقرمشين ولداد. ترافقوهم اي اكله عندكم، كيجيو بنه، واحد البنه غزاله وواحد التقرميشه. انا قدمتهم بهذه الطريقة هذه. كنتمنى يعجبكم الفيديو، ما تنساونيش بال like وال partage، ومع السلامة.